السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا اليوم في فيديو جديدة ووصفة جديدة. وصفة اليوم هو مادلين بمذاق الفاني. لهاد الوصفة غنحتاجو مكونات جد اقتصادية اللي هي كأس إلا ربع سكر سنيدة، كأس إلا ربع حليب، كأس إلا ربع زيت، جوج بيضات، قبصة الملح، فاني، جوج خمارات الحلوى، ومعلقة كبيرة الخل. بالنسبه للحليب راه انايا درت لكم فيه كاس ديال ملعقه الخل. هي ما تصورتليش هاد اللقطه، كتخويو معلقه كبيره ديال الخل في كاس د الحليب، وهاد الضوء ديالها هو اللي كيخلي داك المادلين خفيف ومفشفش. دابا غادي ندوزو نضربو جوج بيضات مع قرصه ديال الملح. بعد ما طربنا جوج بيضات مع قبصه الملح وسكر فاني كنبقاو نضيفو الزيت، وحنا كنخفضو من السرعه ديال الخلاط الكهربائي. من موراها غادي نجيبو بعد ما طربنا غادي ناخدو كاس الحليب وغادي نبداو نضيفوه حتى هو بنفس الطريقه شويه بشويه. هنا كيف كتشوفوا معايا انا خفضت السرعه ديال الخلاط الكهربائي وغادي نبقى نضيف الحليب، كنضيف الحليب شويه بشويه. ذوقوا بسكر سنيده. ردوا البال باش ما يطيحش لكم السكر سنيده هنا، وإلا طاح مسحوه لانه ملي كنجيو نغسلو كيجي صعيب، كيولي كراميليزي بالفضل. رجعت معكم البنات بعد ما طابوا لي المادلين، وبغيت نشارك معكم النتيجه كما هي. كان ممكن انني نعاود نصور، ولكن بغيت نشارك معكم هذه التجربه ديالتي. المادلين باش يجيو زوينين ما خصهمش يعمروا، لانهم الا عمروا كيفيضوا. انا نوريكم النتيجه كيفاش جاو فايضين. كيف كتشوفوا غنفتحها معكم، هما جاو هشاشين بزاف بزاف فاطبين كيف كتشوفوا معايا، ولكن فاضوا المنظر ديالهم ما جاش كيما خصو يجي. بالنسبه لحاجه وحده اللي بغيت نبارطاجيها معكم البنات، هي ديك التجربه ديال اننا نديرو الخل في الحليب. انا كنت ديما كنجربهم بلا الخل في الحليب وكيجيو مزيانين. الخل في الحليب خلاهم فاضوا بزاف لدرجه كبيره كيف كتشوفوا. الا فتحت معكم وحده غتشوفوا انه هي جا خفيف وزوين ولكن فايض. اذا من الاحسن الا بغيتو تجربوهم بهذه الطريقه ديال الخل في الحليب ما تعمروهمش بزاف. شوفوا معايا النتيجه، كيجيو رطبين وهشاشين بزاف. كنتمنى انكم تجربوهم. حاجه وحده ما ديروش الخطا اللي درت انا، هي انكم تعمروهم بزاف. وشكرا على المتابعه، وما تنسونيش من اللايك ديالكم الى عجبكم الفيديو بطبيعه الحال.